السلام عليكم، معكم Auto Service BT 3. هذا اليوم هاد ال Passat B7 عندها désactivation ديال filtre à particules و l'EGR. وكاين السيارات اللي عندهم AdBlue، كاين اللي ما عندهمش، كاين اللي عندها l'additif، كاين اللي ما عندهاش. المهم désactivation كيشمل ال circuit كامل، عنده علاقة بعضياته، ضروري تحيدو كامل. الا حيدتي حاجة وخليتي حاجة طرا لك مشكل من بعد. المهم نشرح لكم شنو هو بعدا هاد ال circuit ديال FAP، EGR، anti AdBlue. هذا anti-pollution، كيلعب على نظام البيئه، حماية البيئه. هاد النظام ديال حماية البيئة عندنا في المغرب ما صالحش لينا 100%، يعني بحال كيخدم واحد 50%، 60%، على ود ال carburant موسخ بزاف. ديما دوك الانبعاثات كتخرج كثيره، داكشي اش كيتسبب كيسد لينا filtre à particules. ملي كيتسد لك filtre à particules كيولي الموتور كيرجع ليه الصهد، كيقتل لك الموتور من الداخل، يقدر يقتل لك les segments، يقدر يتكولا، يقدر الموتور يعيا، يبدا ياكل الزيت، يقدر الطوموبيل مابقاش تيري، يبلوكيك. اشنو هذا النظام باش مزودينو؟ ب capteur différentiel اللي كيعبر لك ال pression اللي كاين هنا باش تعرف الطوموبيل راه هذا عمر. كيكون عندها هاد les sondes، sonde lambda، كاين avant كاين après، كيعبر الغاز اللي خرج من فوق واللي قبل منه، اللي من وراء ال filtre à particules. كاين les sondes، هاد les sondes ديال ال température، كيعرف ال température شحال واصل هنا، حيت بعض المرات هذا لا قدر الله يقدر يحرق الطوموبيل، يقطع ال température بزاف. في حاله دارت ال régénération automatique كيسخن، كيطيب، هذا كيحمار. الا كان عمرو دارت ال régénération automatiquement كيحمار. هاد النظام هذا هو اللي كيصيفط الكاسيطه، ال calculateur moteur، كيصيفط المعلومات لهنا، كتعرف filtre à particules اش واقع عليه. يعني ملي كيمشي ولا راه عامر، هادي كدير mode dégradé، يقدر ما تصيفط لك المازوت مزيان les injecteurs، تقدر تسد لك شحال من حاجه، كتدخل في mode dégradé، الطوموبيل مابقاش تيري. هاد النظام هذا كنفضلو نحيدوه بلا ما نغسلوه، حيت كتغسلو تعاود تغسل المرة ولا الثانية كيعاود يطلع دغيا، ولا يمشي لك دغيا دغيا ولا يعمر. في هاد الحالة كنحيدوه électroniquement هو الاول، كنحيدوه من الكاسيطه، يعني من هنا ما كيبقاش عارفه هادي، ما كتبقاش عارفه بانه كاين، باش ما كيبقاوش يشعلوا لك هذوك ال témoins في الطابلو. ثاني حاجة ضروري هادي تحيد، يا اما يتفيدا يا اما يتقب باش يتنفس. شحال من واحد كنلقاو داير اغلاط، كيحيدوا électroniquement، كيحيدوا ليه واحد يعني خدمة ما فيهاش تماره، كيخدم ايدي، كيخدم PC وداكشي، كيحيدو باش يحيد الشاكمه ويضرب عليها تماره ويحيدها يتقبها ولا يفيديها، ما كيديرش هاد العملية. لا درتي هاد هكا، درتي حيدتي électroniquement وخليتي mécaniquement، اش كيوقع لك؟ الطوموبيل عند راسها راه محيد هاد ال circuit هذا، محيد ما عارفه، يعني ما كاينش، ما عليك حتى بوله. ولكن هذا لا عمر، ملي غيعمر ما كاينش اللي غادي ينفعك، ما كاينش اللي غادي يعلمك بانه عمر. كتبقى انت غادي بيه غادي بيه وهو كيتبلوكا، يقدر تشعل لك العافيه، يقدر يتكون لك موتور. يعني ضروري تحيدو électroniquement وفي نفس الوقت تحيدو mécaniquement باش تقدر الطوموبيل تولي لاباس عليها وتولي مزيان. والله يسخر الامور. بدينا دابا، يلاه غنحيدو filtre à particules، كاسطا غتخدم دابا وان شاء الله يكون الامور كلشي بخير، الله يسخر. كما كيبان لكم غتحيد filtre à particules، ضروري خص تحيد ال faisceau. ال faisceau ها هو، فينا هو؟ كيبان لكم هبطناه complet، مجموع كيهبط. ال FAP هو غينزل دابا، نحلو ليه ال collier، بقى حتى ال collier وال support ديال هنا وغيهبط ان شاء الله. الله يسخر. حيد حيد امين، حيد ال support. بالنسبة لل désactivation ديال ال électronique راه العملية متاحة عندنا كما كيبان لكم، ها هي ال calculateur ديالها، هي كتقرا دابا، كيتحيد، كيتهز fichier وكيتعدل. ها هي حنا خدامين فيه ان شاء الله، وغنرجعو الكاسيطه بلاصتها. وال FAP ضروري غنثقبوا ال FAP باش تولي دايزه مليبيريا في l'échappement، صافي، وغتولي خدامه مدى الحياه. هذا garantie à vie. الله يسخر الامور.